محمد فہد سرائے خاص درود شریف سنائیں۔ درود شریف۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ آپ سنائیں محمد عدیل سہجورہ اگر میت بالغ ہو مرد ہو یا عورت۔ اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان۔ محمد ناوید کھوجھواں کسی دوسرے کا کھانا کھانے کے بعد کی دعا۔ اللهم آتِ من أطعمني واسق من سقاني۔ اذان کے بعد کی دعا کامران ملک سرائے خاص۔ رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وهبته إنك لا تخلف الميعاد۔ پانی پینے کے بعد کی دعا ذیشان سہجورہ۔ الحمد لله الذي سقاني عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا نجازا بذنوبنا۔ سونے کی دعا سنائیں۔ اللهم باسمك أموت وأحيا۔ ثانیہ دوسرا کلمہ سنائیں۔ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔